فرح ادخل من هون صفقة صعود، صفقتين بقيمة 6 دولار. خلينا نشوف كيف راح تسكر الصفقة، على ربح ولا على خسارة. دخلناها 5 دقايق، كان عندنا ترند هابط قوي، شمعة doji انعكاسية، يعني سكرت باللون الأخضر، وعندنا round number ست ثلاث صفار، عفوا صفرين، يعني منطقة 900 و 600، 9600، round number صفرين، وجت شمعة doji انعكاسية ومنطقة دعم مثل ما شايفين هون على اليسار. فأخذنا بالأسباب ودخلنا لمدة 5 دقايق. خلينا نشوف راح يصير معنا، إن شاء الله بتربح. طبعا الصفقات اللي كنا داخلين قبل كان كلهم على ربح يعني الصراحة. تمام، هاي الصفقات اللي كنا داخلينها اليوم، ولكن خلينا نشوف رح يصير معنا. خلينا نشوفها على frame الدقيقة. دخلنا 5 دقايق، إذا خسرت راح أعطيها مضاعفة تانية، بس ولكن راح نستنى حتى تنتهي الصفقة. بجوز تحترم بجوز ما تحترم، خلينا نشوف. نرجع frame الخمسة. طبعا عشان ما يطول الفيديو راح اوقفه شوي، قبل ما تنتهي الصفقة بشوي برجع لكم. حاليا شباب هنا صفقتنا دقيقة او 10 ثواني، حاليا الصفقة بالخسارة، ولكن راح ارجع اخذ مضاعفة لانه انا عرفان ان شاء الله انه راح تربح، يعني لانه هون عندي منطقة دعم وجتني شمعة doji انعكاسية و round number صفرين، فيعني كل الاسباب متوافقة للصعود، ولكن لو خسرت عادي ارجع اضاعفها مضاعفة واحدة، يعني خلينا نشوف، او مضاعفة ثانية. خلينا نشوف. انا دخلنا من راس المال خسرت، فحرجع ادخلها مضاعفة ثانية، مضاعفة واحدة يعني. خلينا نشوف شو رح يصير معنا هلا. خلينا نشوف تخسر. يعني 26 ثانية. خلينا نشوف. طيب يلا بقينا 10، 9، 8، 7، 6. يلا راح ادخل واحدة من هون وواحدة من هون، وهاي ثلاث صفقات دخلناهم. خلينا نشوف شو راح يصير معنا. خلينا نشوف. خلينا نشوف إذا خسروا راح أدور على صفقة تانية، غير صفقة يعني أو صفقة تانية، بس ما أظن إن شاء الله تخسر، لأنه مفروض تربح، يعني المفروض يطلع بشمعة أو شمعتين يعني المفروض. خلينا نستنى ونشوف. خلينا نشوف شو راح يصير معانا. خلينا نشوف، نرجع ل frame الخمسة ده، مع انه كان كل الصفقات بالربح، يعني كل الصفقات بالربح، بس خلينا نشوف شو راح يصير معانا. رح ننتظر، رح اوقف فيديو وارجع لكم لما تنتهي الصفقة بشوي. طبعا بقينا على صفقتنا دقيقة و16 ثانية، خلينا نشوف باكر ان شاء الله بتربح معانا. خلينا نشوف باكر ان شاء الله بتربح. اذا خسرت رح دور لها شي، رح دور لي على صفقة ثانية وراجع لكم. طيب رح ادخل هون صفقات هبوط اللي كان خسروا مع الأسف، خسروا. لا والله ربحوا، والله ربحوا والله. خلينا نرجع ونشوف وين كنا على المصري. والله ربحوا. أنا دخلت الصفقة الصعود على ما أظن. نعم دخلتهم الصعود، دخلنا بهاي الشمعة خسرت، دخلناها بهاي الشمعة مضاعفة، نزلت الشمعة لهون وبعدها عملت rejection وطلعت لفوق وانتهت على الربح الحمد لله. قلت لكم لازم الشمعة تسكر على خضرة، لأنه في عنا round number، مناطق دعم، شمعة doji انعكاسية، فلازم يدل انه هون يصير صعود، يعني حتى لازم كانت تسكر بشمعة واحدة على القليلة يعني. ولكن احنا زوج دخلنا، احنا دخلنا على زوج الأرجنتيني. خلينا نشوف الأرجنتيني. الأرجنتيني دخلنا عليه صفقات هبوط. أسباب الدخول عنا مناطق مقاومة مثل ما شايفين، راسم لكم إياها، وعنا round number. وخلينا نشوف، دخلنا 5 دقايق، خلينا نشوف راح يخسر معانا. راح ارجع لكم قبل تنتهي الصفقة بشوي. طبعا الصفقة حاليا بالربح الحمد لله. خلينا نشوف راح يصير معانا. هاي الصفقة بالربح مو شايفين. خلينا ننتظر ونشوف. أسباب الدخول منطقة مقاومة، round number، مرتد منا أكثر من مرة ودخلنا صفقة هبوط. طب راح أوقف الفيديو وأرجع لكم بعد شوي عشان ما يطول. هاي الصفقة بقى عليها دقيقة ونص، يعني هي بالربح مثل ما شايفين. خلينا نشوف شو راح يصير معانا، خلينا نشوف. حاليا مثل ما توقعنا صفر انعكاس، بس ولكن بلشت تلعب، ولكن احنا خلينا ننتظر ونشوف. منا خسرانين شي، خلينا نشوف. حاليا صفر انعكاس الحمد لله، بقى عليها دقيقة واحدة، خلينا نشوفها frame الدقيقة. الحمد لله منتهي على ربح مثل ما شايفين. طبعا تأخرت عليكم، يعني صار لي فترة يومين ثلاثة بدي 4 أيام ما عم نزل، والله كنت تعبان ومرضان شوي، ومالي قدران هيك إني أصور فيديو تداول وكذا وهاي، عشان هيك الحمد لله اليوم تحسنت شوي لحالي، أقوم أصور فيديو ونرجع، يعني بعد نرجعنا بعد غياب. فلا تنسونا من ال like والمتابعة، وخليكم مع الفيديو. بيان آخر 18 ثانية، وإن شاء الله بينتهوا الصفقات كلها على ربح. خلينا نشوف. يلا انتهوا الصفقات على ربح الحمد لله رب العالمين، الحمد لله. نشوفكم بغير فيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.